التدريب ديال البارح تصاب بواحد العطب اللي غادي يخليه انه للاسف غادي نفقدوه لهاد لا كومبيتيسيون كامله. يعني تصاب واحد الشعيره في الرجل ديالو، فمره واحده اخرى كنفقدوا لاعب اللي مهم بالنسبه لنا على غرار بن شرقي وعلى غرار بن شرقي على غرار ميهري. للاسف حتى النوري الحين ما يمكنناش اننا نستعملوه. شكرا لك. لان المقابله ما كانش مقابله سهله بكل صراحه، لان كره القدم الان وبيناتها النتائج ديال البارح، تونس الهزيمه ديالهم، الهزيمه ديال قطر. كره القدم مابقاش كتعرف بفريق منتخب صغير منتخب كبير، اللي كيعمل الفرق هو على ارض الملعب. نظن اننا بدينا المقابله وكنا ناضجين، كنا مسؤولين، كنا مقابله بطريقه جيده، تمكننا باش اننا نسجلوا 3 اهداف. الشوط الثاني يمكن له سيناريو او الاتجاه اللي مشى فيه المدرب ديال المنتخب الاخر هو انه يرجعوا في المقابله او يتسجل عليهم. داروا 4 المهاجمين، حنا بغينا نخليو عاوتاني 4 ضد 4 في خط الدفاع ونشدوهم مرتدات، الشيء اللي نجحنا فيه، لكن ما استطعناش نسجلوا. انه جاونا 3 أو 4 مرتدات اللي كان يمكن لهم اننا نسجلوهم. كنظن لا نتذكر الكره ديال زحزوح، كره واحده اخرى كنظن ديال بولكسوت، ضربة جزاء اللي 100% ضربة جزاء، فكان يمكن المقابلة تخلص ب4-1 أو 5-1. لكن على العموم كل حاجة اللي ما عجبتنيش هو الهدف اللي تلقينا، كان يمكننا نتفاداوه. مع العموم في الظروف اللي حضرنا فيها، في أشياء كثيرة اللي وقعت لنا، كنظن أنه انتصار في أول مقابلة شيء جيد. الآن الاستعدادات نتاعنا تكون إن شاء الله أفضل المقابلتين اللي جايين بالمجموعة كاملة. سعيد كذلك بلا جيستيون ديال لو جروب اللي درت، لان تشوفوا بان بزاف ديال اللاعبين الحمد لله ربحنا 3 نقاط وربحنا جرينا دي جوور، منهم الحمد لله، منهم سعدان اللاعبين اللي لعبوا متاخرين، منهم بن طايق، منهم كارتي. يعني ربحنا 3 نقاط وربحنا كذلك اننا ما خرجنا من لو ريسك ديال اون بليسيور ديال واحد من هاد اللاعبين الحمد لله. وان شاء الله المقابله الجايه نجهزوا لها بطريقه افضل ان شاء الله. كاين فقط سؤال فقط جديد الاصابه ديال النوري فقط كابتن، هل خلتكم محاذرين اكثر هزيمه تونس وهزيمه المنتخب القطري البارح؟ خلت المنتخب المغربي حذر اكثر ربما اليوم في التعامل خاصه؟ شوف، انا سبق لي وذكرت في الكلام ديالي في السؤال اللي قبل بان الحمد لله عندنا حنا واحد المجموعه اللي عندهم بزاف ديال لا ماتوريتي، بزاف ديال المسؤوليه، كذلك بزاف ديال التجربه اللي كتعجل لهم ان ما نحتاجوش نقول لهم هذه الاشياء، ولا قلنا لهم امور بحال هذه فكتكون من باب التذكير فذكر فقط. فكنشكر اللاعبين على الروح ديالهم، على العقليه ديالهم، وكيف ما لاحظتي حتى لا فاتيك ديال حتى اللاعبين اللي لعبوا ولا الدراري ديال لي فار ولا الدراري الاخرين، فجاو من بعيد وجاو من بعد واحد المقابلات اللي على بعد 3 ايام وزاد عليها السفر، زاد عليها اشياء كثيره. لان الروح ديالهم والقلب ديالهم والحب ديالهم والقميص كان لاحظتي في الشوط الثاني في صعوبات، ومع ذلك كيديروا لي زيفور. فما كانش 45 دقيقه سهله بالنسبه لنا، ولكن الحمد لله على 3 نقاط مشكورين على